اشوف ام الحنين ردت من امي تظل خيمة على عمري. هذا مطلب زين. ردت من امي تظل خيمة على عمري وعايشة لحد ما شنو جيني على صدري. تقصد على الحسين. وعايشة لحد ما شنو يجني على صدري واليما تصيح ذا يقطع لنحري قبل لا دمي يصب دمعتها تجري. عفوا اللطمة هذه تستاهل بجل زينب وللحسين والفاطمة الزهراء. فردت من أم تطلع خيمة على عمري وعايشة لحد ما الشبر يجفي على صدري. شنو تقول زينب بذيك اللحظة؟ ويلي يما تصيح ذا يقطع لنحري قبل لا دمي يصب دمعتها تجري. بعد شنو تقول زينب؟ لو اطيح من يطيح الحسين اسم الله تصيح وتحاكيني. لو اطيح تقول يا يما يا سهام بعيني. في تسويني بعذاها توسلت موت بخذاها. ما نجازي الوالدة ايش ما حنان الام. الله سبحانه وتعالى والرسول يقول الجنة تحت أقدام الأمهات. شلون باللي يفقد جنته بالدنيا قبل الآخرة؟ يا يما يما أنا أريدك تجاوبين وياي تقولين هاليما وياي. يما يا يما يا يما يا يما. أنا أريدك تتصورين حال اللي يجيبون لنا عش والدتها بالبيت. وهي زينب الكل وحدة فاقدة أمها. يا الشياي من عشرة يضلي شوية. اي هذه الدمعة هذه مذخورة استسجلها إلك. يا شيال النعاش ريض لي شوية أنا بالجم والحنينة تنتبه لي. زينب والله وليالينا وليالينا راحت ذيك قعدتنا وليالينا بعد ما ظن ترد الوالدة لينا حبيبة يما حبيبة يما. بعدها بعد للنعش الزهراء ونعش كل وحدة فاقدة أمها تقول يا شياي للنعش ريض لي شوية بقيت شمي الحنينة تنتهي ليا تنايشي بدمعتي وتأمني عليا
مالي حيل فرقاها لي يا شيالي نعش ريضي وتعنيني. تخيلي زينب تخيلي زينب صغيرة بالعمر تركض وراء ابوها الامام علي. يا شيالي نعش ريضي وتعنيني خلي الوالدة تسمعيني. قلنا خليها شوية ساعة يا منى، خليها بيني وبين اخواني بين الحسن والحسين، خل نشبع منها هذه اخر لحظات. شنو تقول بعد زينب؟ تقولها ما حمله انا ماني معلم فرقات ما حمله. بالله هذا كلام صعب علي انه اقراها. والله ما حمله انا بوجود الحنين ما شفت تسلم انا رحت وبعد بي من عذبك تسلم. نحلايانا على فراقك يا يما الروح نحلانا. صعب هذا البيت يما ويانا بعد ياهل يطبنا ويقعد ويانا بسهرايانا. قولي لها يا مولاتي يا زهراء زينب ما نامت بعدك الليل، انا وقلبي من فطر والعين سهرانه حبيبي يما. هسه اقرا لك انت الفاقده والدتك. يما خايلي طبيت ولقيت البيت خالي. يما خالي وصحنا يا الحبيبه تعالي. فهالي انا قلبي انخمش والدمع حالي. قولي سجليها يا فاطمه هذه الدموع بعد. يما وراها انا لزمت النعش واركض وراها. انا الخذاها يا ابو الحسين انا جلبت بالوالي الخذاها. يما وياها انا امي واريد امشي وياها. بعد ماكو عيشه ورا الامها. يما انا اعتذر عن هذه الابيات. يما تنجدين عني وعن مزري. يما تنجدين يا الوالده يا مقلبي. حال البنيه ترى كلنا مهضومين. اهلنا بعد ما نجي ونقول والله هلنا قول بعد بالبيت شلنا والله منا كنا نجي ومنغير بيت الحاجة. يما ديالي